شاي انجليزي. شوي، هم الانجليز عندهم شاي؟ بيزرعوا شاي اصلا؟ خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من قناة طاهر عصفور. لكل من يسأل عن سبب تغيير اسم القناة ولوجو القناة، فذلك لأسباب توثيقية خاصة بالقناة. في هذه الحلقة سنتحدث عن إنجلترا، وسنتحدث عنها جغرافيا وتاريخيا وبعض الشيء سياسيا، وسأورد قصتين عن هذا الموضوع. لطالما كنت أسأل أثناء دخولي على الصف لأول مرة بأنه لماذا يجب أن نتعلم اللغة الإنجليزية من بعض الطلاب، فكنت أجاوب جوابا مقتضبا، لكن بعد ذلك سألت نفسي أنا هذا السؤال، فكان يستدعي مني بحثا عن ما معنى الإنجليز أصلا، وما معنى اللغة في المقام الأول، وبما يستدعي أيضا أن نسأل سؤال: كيف نتعلم اللغة بشكل فعال؟ فسأحاول في 3 حلقات إن شاء الله أن أجاوب على هذه الأسئلة. وارتأيت في هذه الحلقة أن أتحدث عن إنجلترا أو الإنجليز. جغرافيا، إنجلترا هي مجموعة الجزر البريطانية، هي مجموعة جزر بريطانية كانوا سكانها يسمون بريتنز. تاريخيا هذه البلدان كانت موجود فيها الرومان، تم دحر الرومان وخرجوا منها، ثم جاء ملك استعان ب4 قبائل، هم الأنجلو ساكسون، اللي بيسموهم الأنجلو ساكسون، اللي هم الأنجلو والساكسون والفريسن والجيتس. 4 قبائل اشتهروا باسم الأنجلو ساكسون. كان شرط هذا الملك بأنكم إذا جئتم وساعدتموني في دحر الغزاة أن أعطيكم قطع من الأراضي في تلك المنطقة، قطع كبيرة من الأراضي في تلك المنطقة. فسكنوا وأصبح لهم تاريخ، وأصبحوا أهل هذه الجزر. عندما يتم تقسيم إنجلترا، فأنت تتحدث عن 4 مسميات أو 4 مسميات. فأنت تقول إنجلترا، وتقول بريطانيا، وتقول المملكة المتحدة. فما هي هذه الأشياء؟ ما هي؟ إنجلترا اللي هي إنجلند، اللي هي الجزء الجنوبي الغربي من هذه الجزيرة. الغربي من هذه الجزيرة. الجزء الشرقي من هذه الجزيرة اسمه ويلز. الجزء الشمالي من هذه الجزيرة اللي هي سكوتلاند. الجزيرة المنفصلة الكبيرة نوعا ما بجانب هذه الجزيرة إيرلندا. والجزء الشمالي من إيرلندا تابع للجزيرة الكبرى ألا وهي إنجلترا. فعندما نتحدث مثلا عن إنجلترا فإننا نقصد الجزء الجنوبي. المملكة المتحدة هي ويلز، إنجلترا، وسكوتلندا، وإيرلندا الشمالية. ثم تأتي على دول الكومنولث، وهي كل الدول التي كانت موجودة تحت حكم المملكة المتحدة، وهي دول عدة، منها كندا ومنها أستراليا. هذا بالنسبة للجغرافيا. إذا جئنا الجغرافيا وجزء من التاريخ القديم، طبعا قسمت إلى 4 ممالك ثم اتحدت إلى مملكة واحدة. بعد ذلك تاريخيا ذهب ألا وهم أهل الأندلس للأسف، ذهبوا إلى الشمال الإفريقي، إلى المغرب والجزائر، بعد أن تم القضاء عليهم وقضوا على ممالك الطوائف التي كانت موجودة آنذاك. بعد ممالك الطوائف تهافتت عليهم أوروبا، وأصبحوا يأخذون الإرث الأندلسي. كان أهم شيء في الإرث الأندلسي الخرائط، خرائط العالم. ولا ننكر وجود عالم كبير كان عبارة عن أسطورة، ألا وهو الإدريسي. الإدريسي من يدرس هذا الإدريسي اللي هو عالم الخرائط المشهور يعلم بأنه أمام نابغة من النوابغ، حتى يقال بأنه رسم
رسم هذا الإدريسي القارة المتجمدة الجنوبية غير واضحة المعالم لأنها جليد، لكنه حدد بدقة أين اليابسة من الجليد، أو حدد اليابسة. أيضا من أسرار خريطته التي ممكن أن أضع لكم صورة لها هنا، أنها تبين سد يأجوج ومأجوج، فكانت دقيقة، خرائط دقيقة، فتهافتوا عليها، فوجدوا ألا وهو خريطة أمريكا، فاكتشفوا أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية. أمريكا الجنوبية تهافت عليها ما يدعى اليوم بالإسبان والبرتغاليين، وأمريكا الشمالية تم التنازع عليها ما بين الإنجليز والفرنسيين، ولحد الآن يوجد هنالك حزازية ما بين الإنجليز والفرنسيين إلى الآن، يعني تنافس، كانوا يتنافسون على احتلال البلدان. أمريكا الشمالية كانت عبارة عن منجم ذهب بالنسبة للإنجليز، واستفادوا منها جدا. استفادوا منها من ناحية أنهم كانوا يأخذوا منها الذهب، ومن ناحية أخرى أنهم أزاحوا كل من لا يريدونه في إنجلترا وفي المملكة المتحدة إلى أمريكا وكندا. جماعات دينية، مجرمين، قطاع طرق، متشردين، ذهبوا بهم إلى أمريكا، فهي ربيبة إنجلترا. هذا شيء معروف يعني ومتداول عليه تاريخيا، وربما تلمسونه الآن في هذا العصر الذي نحن فيه. كان يوجد في أمريكا 40 مليون هندي أحمر، أطلقوا عليهم الهنود الحمر. هم كانوا يعتقدون بأن هذه طريق إلى الهند، لكن اكتشفوا أن هذه قارة جديدة بالصدفة، وأطلقوا على السكان الموجودين هنالك هنود حمر. 40 مليون هندي أحمر. كيف تم القضاء على الهنود الحمر؟ تم القضاء على الهنود الحمر بطريقة بشعة جدا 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 جدا. قاموا بالمتاجرة معهم بالأموال، هم يأخذون منهم الذهب ويعطونهم فرش وبسط وإحرامات وأشياء من هذا القبيل، وكانوا يتعمدون أن يضعوا لهم الأمراض في هذه الفرش. طبعا الجسد الإنسان البدائي غير معتاد على الأمراض الإنسان الأوروبي، فلذلك أصابتهم السل وأصابتهم الأمراض وماتوا بالمرض. كانت ميتتهم بشعة بشكل غريب. ما تبقى من الهنود الحمر يرفض الانخراط الآن يرفضون الانخراط في المجتمعات الأمريكية، لأنهم ما زالوا يتذكرون ما حدث معهم منذ ذلك الوقت، أنهم كانوا أمة وجاءوا هؤلاء وقضوا عليهم. هذه إحدى القصص التي تبين لك الوجه القميء لإنجلترا. الوجه القميء الآخر وفي الهند. شبه القارة الهندية شبه قارة، يعني بلاد عظيمة جدا، مئات الديانات والأعراق والجبال والأنهار، بلاد عظيمة جدا. قاموا بسرقتها ونهب ثرواتها، واستخدموها في بناء ثرائهم الشخصي. هم يقولون نحن نأتي لكي ننور هذه البلاد، يبنون بعض المدارس وبعض المستشفيات ليقول نحن نطور هذه البلاد. هم لا يطورون هذه البلاد، هم يدرسون بعض الأشخاص لكي ينفذوا لهم الأعمال الإدارية المطلوبة منهم فقط، ولذر الرماد في العيون كما يقال. فأخذوا الهند. وأعجبوا بالشاي الصيني، وعند طبقة النبلاء أصبح هنالك عادة ألا وهي شرب الشاي في وقت العصر. أرادوا أن يأخذوا الشاي. الصين كانت تاجرة قوية جدا، فلذلك كانت هي تتحكم بالسعر، لأنه المنتج عندي وأنت الذي تريد، أنا ما أطلب لك السعر الذي أراه مناسبا. فلم يعجب هذا التجار الإنجليز، ففكروا ماذا نفعل. بعثوا مندوبا ساميا إلى البلاط الصيني وقالوا لهم نريد أن ندرس الشاي ونعرف جودة الشاي لكي نأخذ منكم كميات. فذهبوا بهذا الشخص. هذا الشخص قام بدراسة كيفية زراعة الشاي،
وكيفية حصاده وكيفية تنشيفه وكيفية شحنه. قام بدراسة وأخذ أجود أنواع البذور من الشاي، فيكتشف بالآخر في آخر المطاف بأن هذا عالم نباتات، فيأتي بهذه المعلومات الكاملة وبأنواع الشاي ويأتي إلى الهند فيزرع الهند ويلغي الاحتكار الصيني للشاي. ومن الهند عرفنا الشاي. نحن نعرف أنه يوجد بالصين شاي، لكن لا نعرف بأنهم كانوا هم محتكرين الشاي، فقاموا بكسر الاحتكار بخطة قذرة. هذا هو الوجه الحقيقي لإنجلترا الذي نراه، والبهرجة الإعلامية، وهؤلاء قوم لا يأبهون بشيء سوى مصالحهم الشخصية، فقط منهجهم توسعي. تم احتلال بلدان كثيرة لكي يؤمنوا الطريق إلى الهند. الهند كانت بالنسبة لهم وما زالت في بعض الخرائط القديمة نوعا ما تدعى الهند مكتوب عليها إذا بتشوفوا بهارات، أنها بلاد البهارات، بلاد البهارات، التوابل. فكانت هذه التوابل بالنسبة لأوروبا شيء عظيم يعني، والمطبخ الأوروبي فقير بالنكهات، وأفقر منه المطبخ الإنجليزي أصلا. لذلك تجد أن في إنجلترا حاليا، في لندن، في بعض العواصم، المشهور هي الأكل الهندي وليس الأكل البريطاني، لأنه مليء بالتوابل. فعشقوا التوابل، فأصبحوا يؤمنوا الطرق، فاحتلوا البلدان التي تمر فيها طريق التوابل. احتلوا مصر من أجل هذا الشيء، احتلوا السودان من أجل هذا، وأيضا نهبوا خيرات مصر والسودان، واحتلوا بلدان كثيرة لا ينحصر الوقت لذكرها. هنالك كتاب يقول بأن هنالك 23 دولة فقط لم تحتلها بريطانيا ولم تجري انتدابها عليها. هؤلاء هم الإنجليز. نشروا لغتهم في العالم لكي يتم التجارة معهم. ارتفعوا ارتفاعا سريعا وعملوا أشياء كثيرة. الحالة الإنجليزية عصية على الفهم نوعا ما. يوجد هنالك عدة أذرع لهذا الأخطبوط، عدة أذرع ثقافية، أذرع معرفية، أذرع سياسية، أذرع يعني حتى في السينما الأمريكية التي تجد بها أن السقف مفتوح، بإمكانك تتكلم عن أي شيء إلا مثلا التاج البريطاني، لا تستطيع التحدث عن التاج البريطاني، أو تهمز بكلمات عن العائلة الملكية البريطانية. هنالك سر كبير لإنجلترا. هؤلاء هم الشعب الأمريكي، الشعب البريطاني الإنجليزي. الشعب العادي، الناس العاديين شديدي التهذيب، شعب مغلق نوعا ما، موجودين في جزيرة فلذلك مغلقين، لا يحبون الغريب. يعني يوجد لحد الآن في مشكلة بين الأسود البشرة الموجود في بريطانيا، هو بريطاني وأبوه بريطاني، لكن جده الأكبر جاء من مكان بعيد، لكن لا يتم التعامل معه كأنه. هنالك تفرقة عنصرية موجودة الآن في إنجلترا بين الأبيض والأسود، فهم لحد الآن يكرهون الغريب. هذه حلقتي عن إنجلترا. إنجلترا أو الإنجليز ما زالوا موجودين إلى اليوم ويعتبروا قوة عظمى في العالم. وجههم قبيح، يحاولون تجميله لكن وجههم قبيح. انتظروني في الحلقة القادمة. في الحلقة القادمة سأتحدث عن اللغة بشكل عام، وسأتحدث عن اللغة الإنجليزية بشيء مخصص بعض الشيء، وربما أورد بعض القصص أيضا هناك. إذا أعجبتكم هذه الحلقة لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب، وشكرا جزيلا لكم.